لكم مقابله كانت مزيونه في المستوى، الدراري ديالنا لعبوا زعما عطاو جهدهم، تبارك الله عليهم، نتمنى لهم التوفيق ان شاء الله. اليوم مقابله مزيانه وجميع الماتشات المنتخب في دوري المجموعات كانوا مزيانين الحمد لله. 7 النقاط من اصل 9، ولكن باقي الطريق طويلة بزاف. دابا دور 16 عندنا جنوب افريقيا، جنوب افريقيا ماشي منتخب سهل مرة، والطريق غدا وكتصعب، وان شاء الله نحققوا اللقب الغائب هذه 48 سنه. هذا العام ديالنا ان شاء الله، العام ديالنا الدراري. انا فرحانة بزاف هذا النهار هذا، ما كرهتش يزيدوا اكثر واكثر والله الا، وكنشجع المنتخب وبزاف بزاف، والله الا فرحانة بزاف. كتشوف اننا عندنا كاس افريقيا؟ اه، ان شاء الله. المقابلة ديالنا بمتناول ديالنا، والحقيقة عملوا مجهودهم كامل، واخا بعض الاخطاء كانوا في المباراه. بالحق المرة اللي ما جا نعاودوا ان شاء الله، وكاس افريقيا ديال ان شاء الله ديالنا. ديالنا ان شاء الله. الصراحة كانت المباراة صعيبة شوية حيت كانوا كيفرعوا الملاعبيه بزاف، ولكن الحمد لله ملي ربحنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، اليوم واخا عياو بحال المقابلات اللي كازو، ولكن كاين كيبان واحد الطوكي، كيبان واحد اللمسة اللي هي المدرب الصراحة اللي كيحرك الدراري. بانوا بعض الاخطاء، بان العيا، ماشي بحال ديك النهار كان الصهد بالنهار، او لا مثلا اليوم كانت الرطوبة زايده، بانوا بعض الاخطاء، ولكن الحمد لله، الحمد لله، بالنسبة لي كاينه روح القتاليه، وهذا العام هذا ان شاء الله ديالنا. على المنتخب الوطني على هذه القتالية وعلى هذا المستوى اللي بانوا به، وكنشكروا الراعي الاول ديال الرياضة في المغرب اللي هو صاحب جلاله الملك محمد السادس نصره الله، شكرا. كتشوف اننا في كاس افريقيا؟ ان شاء الله غادي هذا العام ان شاء الله المنتخب غادي يقول الكلمة ديالو، وان شاء الله غادي نديو كاس افريقيا ان شاء الله بحول. الحمد لله، مقابله كازت مزيانه وكنتمناو الفوز في الماتشات اللي باقين. والصراحة اليوم كان ناقص في الملعب حيت ما كانش الناخب الوطني الرسمي، كان غير المساعد ديالو، بانوا شي الاخطاء، ولكن نتمناو الحظ في المقابلات اللي ماجيين ان شاء الله، ونتمناو التركيز من الدراري، هادشي اللي كنتمناو ان شاء الله. اللعب هذا دابا عيد محال شي، فهمتي؟ خصهم يزيدوا يحركوا بانو شي حاجه، وناحي خصو يعوض راسو، فهمتي؟ كيطمع بزاف، كاين شي الحركات ماشي ديالهم اخي. اللعب هذا ماشي اللي شفنا في المونديال بالرجوله، شافوا عوزهم رجعوا لورا، والو هيدا. يوصلكم كل جديد على قناتكم شمال بوست. ما تنساوش الضغط على زر الاشتراك وزر الاعجاب، وخليوا الاراء ديالكم في التعليقات.